خلينا نفوت بالفنانين. فنانين. فنانين. مين بدك؟ اعطونا شي فنان مهضوم، صوته حلو، كلهم بيحبوه غير جو اشقر اكيد. صوته وائل كفوري. وائل كفوري صوته فظيع. وائل. كيف وائل؟ بدنا نشوهه غصبا عنك، مكيف فيكي. وائل. كيف وائل؟ بدك تصير عوني. okay. بس بعدك متردد. هين كثير وائل كفوري هيك. لا لا مش هيك؟ ما وصلت لهالمرحلة هون، بعدك هون ومتردد. شو هين وائل؟ بصير ما بصير، بصير ما بصير، بصير ما بصير، بصير ما بصير. فجأة بدك تفوت تحلق دقنك قدام المراية وبعدك متردد، كيف تعمل؟ لذيذ وائل، فظيع. okay. مين بعد فيه؟ ابو وديع. ايه جورج وسوف. جورج وسوف. كيف؟ كلهم بيحبوه. كيف ابو وديع؟ لابس قميص ضايق عليك، اعتبر انه لابس قميص اصغر منك بشي 5 نمر. خانقتك، مخنوق، قرفان، معقوص، معقور، مش طايق شيء، مش طايق الدنيا، عم تسلم على العالم انت وقرف. برافو، هيدا هو، هيدا هو. غني له اغنية انت وهيك هلا. بيحسدوني لما بضحك. خلص خلص. وحياة رب الغالي على الغالي، شو صار بالصوت؟ ها؟ خلص. ليه صار الصوت هيك؟ ما هيك مفروض يكون. بزعل منك، وراس امي بزعل منك. خي ليه ما فوت معي بال character، روح. عراسي، اهلا وسهلا فيكم جميعا، جو عراسي. حبيبي. هلا اخوي. اهلا وسهلا فيكم، مطعم اطلال بزازة، رحب الجميع. يا ليل يا ليل يا ليل يا ما اسمع توني، لازم نساعد نجوى كرم. ليه؟ سمعت لها اغنيتها الجديدة؟ دم تستحتر، دم تحتر، دم تحت تحت تحت، دم تحت دم تحت. يا حرام ما معها تدفع للطبال. okay. هيدا ابو وديع. هين ابو وديع. طيب ننتقل هلا للفنانين العالميين، لازم نعلمكم حدا عالمي. مين بدك؟ مايكل جاكسون. برافو legend. مايكل جاكسون. كيف؟ بتمد ايدك الشمال هيك، معك اليمين هون. okay. وعند الاشارة اعمل مثلي. 1 2 3. هيها. يلا كلنا سوا، يلا مدام. توني، مايكل جاكسون بس للشباب اذا ملاحظ، خاصة بال out تبعه. ايه بقى. ليش هو معروف شو كان اصلا؟ ايه معك حق. مات واخذ السر معه، ضيعنا. الله يرحمه، ضيعنا الله. ليك خلينا باللبنانية اركز. طيب كمان اعطينا حدا لبناني بس قديم هيك. قديم. شيء استاذ كبير، اسطورة. استاذ وديع الصافي. استاذ وديع الصافي. كيف؟ بالوجه كمان. بالوجه. تعابير الوجه. وجهك، وجهك مشنج، بدك تعمل له exercice ات تريحه. هين استاذ وديع، خلص كمشته. لا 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 لا. مش هيك؟ اعطيني جقرة، ضحكة، تفاجأ، جقور، ضحك، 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 تفاجأ. كل هيدول بغنية. شو هين؟ كتير هين. يلا بنجربه. يلا. لبنان لبنان يا قطعة سماء.